السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نبداو في هاد لا سيري جديدة ديال لي فيديو اللي غيكونوا في دي كابسول صغار فريمون صغار، يعني خصني نعطيك الماكس شوية ديال الوقت. سي ان بوتيت انغاجمون بيرسونيل كيفاش نخرج من 3 4 دقايق شي حاجة مفهومة. لاكسيون اليوم هي السياش، على السياش باسكو غادي نشوف شكون اللي ضرب الطوب ومعقول شوية. هو لاكسيون سياش، دونك سياش اليوم ماشي ريزيرفي على عوس، ولكن بون تشرات كلشي كاع لي زاشتور كاينين ولي فوندور ما كاينينش. يا با دو ريزيرفاسيون على عوس، ولكن ما كاينش الفوندور كاريمون. علاش هادشي؟ سويت لواحد لانونس كوم كوا كو ليتا فا كريي واحد لو بول فينونسي، واحد جروب، واحد الهولدينغ فينونسي فيه السي دي جي اللي هي اصلا اكسيونير ديال السي اش، اكسيونير ماجوريتير ديال السي اش اترافير السي دي جي ال ميم ديريكتومون، لا اترافير واحد الفيليال اخرى ديال لا سي دي جي، مسيره كابيتال مانجمنت وقيله. و اون بليس دو سا هادشي كامل غيتجمع ومعاهم سي اش بانك حتى هي فهاد لافير هادي. دونك سي ان جروبمون ايتاتيك ديال فينونسي. ما يمكن هاد الخبر هادي لا تزيد لاكسيون قدام، باسكو اون فوا كتكون تو في بارتي د واحد الجروبمون كيكونوا ديما دي سينيرجي ما بين لي زونتربريز ديال لو ميم جروبمون. دونك هذا النقطة الأولى. النقطة الثانية، غرافيكمون كيس كيل فو فوار. هذا هو الجرافيك اليومي ديال السي اش. او هذا الجرافيك هذا راه كان مخدوم من شحال هادي بالنسبه ليا، لانه كنا بون درنا فيه اون ابليكاسيون في الكور في لا فورماسيون بي في سي اكسبير اللي كندير انصومبل ان سارتان نومبر دو بيرسون. ودونك كانت تعطانا ان اوبجيكتيف او ان تريد على سورتي من هاد لو تريونغل. كان عندنا ان تريونغل هنايا ولا سورتي ديالو يعني كانت الكوتي وسط ديالو في 270. دونك لا اون سورتي افكتيفمون، ولكن بقينا غير كنزاكزاكيو. جوستومون هاد لو سينيال هذا تعطى في ماي، ديبي ماي، بون دوزيام سيمين دو ماي، فاش كنا هضرنا على هاد لا فيغور تكنيك هذا. واللوبجيكتيف ديالها هو لوبجيكتيف دوني بار لو تريون كيعطيك 317 كي كوريسبون جوستومون ليطا اللي كنا قبل افون كوفيد. دونك داكشي علاش سي اون ريزيستانس فورت. دونك نقدروا نسميوها اون ريزيستانس تري فورت ايسي، باسكو وقفات الكور في 2019 في 2020. ما فتناهاش بزاف في 2018. بون ديما كنقربوا ليها، كنفوتوها من قبل، ولكن سي ان نيفو كلي داك 320 318 حتى ل 320. هنا بالفاصله راه جاتني في 317.95. دونك هذا هو لوبجيكتيف الاول اللي كاين. لي مويان موبيل سون اوسيير بيان ديفيني. الام ا سي دي فيان دوني ان سينيال داشا هاد النهار هذا، ونفس الشيء في الار اس سي. دونك لي زانديكاتور سون اشتر كاملين، ولي مويان موبيل سون بوزيتيف واشتر وبيان ديريجي. الفيغور تكنيك قص شحال هادي على هوس، ولكن بقينا مستاغنين من ورا لا كاسور. هي اون بوسيبيليتي دابا اننا نرجعوا للنيفو ديال ما قبل الكوفيد، الا كانت هذا الخبر مازال غادي يدفع السوق المارشي. دونك غروسو مودو لوبجيكتيف اللي كان هو هاد سميتو سي ان اوبجيكتيف ديزون ديسي فان ديال المصيبه ديال الكوفيد غادي نكونوا تقريبا وصلنا لهاد 317، لان الابناك مازال ما ريكوبيراوش كاريمون لور نيفو دافون كوفيد. il leur reste encore une marge. وبالنسبه للسي سي اش فوالا لوبجيكتيف بروشان ديالها الاول اللي خصنا نلعبوا عليه هو 317. ما نطولش عليكم بزاف، شكرا بزاف لكم ومع السلامه.